Cartale pure io. بس إذا كوكو تجو دار ثيونا يا الله خير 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 يا الله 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 خير يا الله وده من أبو بدر بيب ده قدر ده جمر شو شكال ما ده भाई दो मिनट भाई एक मिनट भाई يا الله خير يا الله يا الله يا الله يا الله مالك يا أسمع بيبوي مركو منام بيبوي مركو من يا يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله وشكاله خير Cartale pure io. بس إذا كوكو تجو دار ثيونا يا الله خير يا الله خير يا الله خير يا الله خير يا الله يا الله خير يا الله يا الله خير يا الله خير يا الله يا الله خير يا الله خير يا الله يا الله يا الله خير يا الله يا الله خير يا الله يا الله خير يا الله خير يا الله وده من أبو بدر بيب ده قدر ده جمر شو شكال ما ده يا الله خير يا الله خير يا الله خير يا الله خير भाई दो मिनट भाई एक मिनट भाई يا الله خير يا الله يا الله يا الله يا الله مالك يا أسمع بيبوي مركو منام بيبوي مركو من يا يا الله يا الله يا الله